اول حاجه واللي كلمتكم عنها قبل كده بس لازم هقولها تاني ان دي مهمه جدا ان انا احطها قدامي وانا في رحلتي للسعي والاجتهاد في اي حاجه. بسم الله الرحمن الرحيم، وان ليس للانسان الا ما سعى. طول الوقت انا هسعى، بس وانا عارفه ان النتيجه مش بتاعتي. ممكن اعمل كل اللي مطلوب مني عشان ما بقاش مطلقه، بس في الاخر تدابير ربنا وقدره اللي كاتبه ليا يخليني في الاخر مطلقه. الفيصل هنا ايه؟ انا سعيت، فاكيد ربنا هيبقى واقف جنبي. اكيد التدابير ديت هتبقى في صالحي. ليه؟ لان النتيجه بتاعت ربنا. دي اول حاجه. طيب، تاني حاجه، لازم افتش في حياتي الزوجيه اللي انا خدت قرار اللي انا اكمل فيها على معنى. لازم اكون عارفه انا مكمله ليه. ما ينفعش ابقى ماشيه في الحياه كده وخلاص. لازم افتش على معنى في الحياه دي، وهدف انا عارفه ان انا هوصل له في نهايه رحلتي. وايه اهميه المعنى وايه اهميه الهدف؟ ان انت هتقعي كتير في السكه. ليه؟ لان السكه صعبه. السكه كده مش ممهده وجميله، لا السكه صعبه والاجتهاد فيها صعب والسعي فيها صعب. فانا بقى كبني ادمه طبيعي جدا ان انا ممكن اقع. بس ايه الفيصل هنا؟ ان انا اول ما هقع، ايه العكاز بقى اللي انا هتك عليه، على ولا هسند عليه عشان اقف تاني؟ المعنى والهدف بتاع الحياه الزوجيه دي. هو ده هيبقى الباور اللي بيديني الطاقه اللي تخليني ان انا اقدر اكمل.